خير يا معالي باشا. هنشوف. بس لما تقول لي بقى ايه ده؟ قاعد ست مجنونه يا باشا، انت عارف مبدئي ما بخبطش في حريم. يعني ما بتخبطش في حريم تخبط في عربياتهم يعني؟ لا العفو يا باشا، بس هي تقلت معايا في الكلام، كانت قافله على عربيتي ومش عايزه تفتح لي سكه عشان اطلع. ده انا وهي تلاقينا على باب خماره. وانت كنت بتعمل ايه امبارح عند باب الخماره؟ مين ساعدته؟ اهلا يا سياده المقدم. المقدم محمود الرحاوي، رئيس المباحث الجديد. اهلا وسهلا يا باشا. اعذر جهلي بيك. انا سيف الدين حافظ عبد العليم خضر. انا عارفك كويس. قول لي بقى، رحت المكان امبارح تعمل ايه؟ مفيش يا باشا، قلت انزل اروق على حالي شويه. وروقته؟ لا يا باشا، ما انا حظي وحش. قلت للأما انا رايح اتفسح، قال لي ليه وانا مكسح. انا يا دوبك دخلت المكان لقيت صاحبي بينزف، خدته ونزلت وجريت بيه حطيته في العربيه واتكلت على الله. انا صاحب صاحبي، انا بألف راجل جدع مع صحابي يا باشا. وفي حد بلغ؟ بعدين يا باشا، وانا ايه اهميتي عشان سيادتك تبقى عارف انا سهران على باب خماره ولا لا؟ قول لي اخبار شركه الامن بتاعتك ايه؟ عايز ابقى اجي اتفرج عليها. لا يا باشا، مش شركه، ده مكتب كده على الله يعني، وبروحه كل فين وفين. وماله؟ هبقى اجي برضه ابص بصه كده واشوف الدنيا فيها ايه. اوامر يا باشا، مكتب اخوك، تنورني في اي وقت. رقمك يا باشا وابعت لك العنوان. لا متشكر، انا عارف العنوان كويس. شرفت بيك يا محمود بيه. اهلا بيك يا باشا. انا ما اقدرش اشوف حد ضوافره طويله وما وصهاش. انا كمان عرفت ان عنده اخ اسمه مالك، مبلطج على الناس كلها على حس اخوه، وشكلي كده هبدا بيه.